مشاهدينا أهلا بكم معنا وحلقة جديدة وسهرة جديدة ويوم سهرني. وسهرتنا النهاردة بنحتفل بيها بعيد الميلاد التلفزيون المصري 21 يوليو سنة 1960. هذا الصرح الإعلامي الكبير. ضيفة سهرتنا النهاردة كمان معانا واحدة من أهم الإعلاميات داخل هذا المبنى الكبير. معانا رائدة من رواد الإعلام المصري، قدمت العديد والعديد من البرامج المتميزة المختلفة. نالت جائزة أحسن مذيعة والجائزة الذهبية عن حلقة برنامج بوضوح عن أطفال الشوارع وعن ختان الإناث. اهتمت بقضايا المجتمع. هي الإعلامية القديرة الأستاذة فاطمة فؤاد. أهلا بيكي معانا. أهلا بيكي يا حبيبتي. نورتينا ونورتي بيتك. نورك طبعا. التلفزيون المصري. طبعا حبيبتي. كل سنة وانتم طيبين. كل سنة بمناسبة عيد الإعلاميين، وكل سنة وكل زميلاتي وزملائي. يعني عيد الإعلاميين بالنسبة لنا عيد كبير جدا، وعيد فرحة، واحنا جوه التلفزيون. فدي حاجة كنا بنستناها كل سنة عشان نحتفل بيها، وكان عيد بيعمل لنا فرحة كبيرة. يعني احنا كنا سعداء جدا لما بنبقى في الاحتفال ده، لدرجة ان احنا نجيب لبس جديد ونبقى رايحين مكان هنقابل فيه رئيس الجمهورية. فكانت حاجة جميلة جدا. التلفزيون بقى في بلادنا حاجة عظيمة، كل ثقافة وعلوم وفنون يسلي تمام زي السيما. التلفزيون يجمع حوالي شمل الأسرة ببرامج متروكة جميلة، وبينقل على شاشته السمرة ركن الأطفال ومع العيلة والتمثيلية والغنوة وفنوننا الشعبية الحلوة. كل ثقافة وعلوم وفنون يسلي تمام زي السيما. التلفزيون علم، سياسة، توجيه، أخبار، أفلام عربية وغربية، بكل القنوات ويلا شغال عشان الترفيه. ينقل لك من المسرح روايات ويجيب لك من العالم حكايات. كل ثقافة وعلوم وفنون يسلي تمام زي السيما. التلفزيون. أستاذة فاطمة، لو رجعنا للأول وذكريات حضرتك وبداية دخولك التلفزيون وقرار انك انت تتعيني مذيعة داخل هذا المبنى، كل واحد فينا داخل هذا المبنى اللحظة دي ما بينساهاش، واللحظة دي مأثرة فيه جدا. عايزة افتكرها مع حضرتك. بصي، أنا كنت خلصت الجامعة في كلية الإعلام جامعة القاهرة. وكنت لسه ما بدأتش غير إن أنا أشتغل في الصحافة في يعني روزا اليوسف. عملت تحقيقات وكانت ناجحة جدا الحقيقة، لكن أنا كان نفسي أبقى مذيعة في التلفزيون. فبالصدفة كنت أنا بجيب ال3 جرايد، أخبار وأهرام وجمهورية. لقيت على الصفحة الأولى في ال3 جرائد إعلان من التلفزيون المصري لطلب مذيعين جدد. فعلى طول لقيت كل اللي هو الشروط اللي كاتبينها منطبقة على الأوراق بتاعتي. فرحت قدمت ونجحت، وكان رئيس اللجنة أيامها الله يرحمه الأستاذ جلال معوض. وكانت اللجنة بتضم عدد كبير من فطاحل الإذاعة والتلفزيون، والحمد لله نجحت. كانت مدام سامية صادق الله يرحمها رئيسا للتلفزيون في ذلك الوقت. لقيت مرة تاني يوم مدام حمدية حمدي الله يمسيها بالخير بتقول لي بكرة يا فاطمة هتيجي تعملي الربط بتاع القناة التانية. عايزة أتوقف عند الربط. يعني أكيد كثير من المشاهدين لو رجع بيهم الذكريات شوية هيفتكروا لحظة الربط وظهور المذيعة وهي بتربط ما بين برنامج لبرنامج أو مباراة كرة الحاجات كده. الربط ده كان مهم جدا أو للناس. بتنقل لسهرة برامج من البرامج المهمة في راس السنة كان يذاع فيلم معين طبعا. يعني أول ظهورك وريد لايت زي اللي هي الكاميرا الحمراء، النور الأحمر وأضاء، وأول لحظة وقفتي طبعا فيها أنا في الأول كنت يعني خايفة من جوه قوي، لكن أول ما بدأت شفت اللمبة الحمراء وستاند باي هوا
كنت متكلمة على طول، ولم أخطئ في أي كلمة من عرض البرامج. فهو ده كان أول يوم الحقيقة اشتغلت فيه، ولقيت زميلاتي وزملائي الدفعة اللي نجحوا بيسقفوا لي من بره في الكنترول روم. فيعني دي ذكريات جميلة جدا طبعا. وبعدين أنا عايزة أقول لك إن أنا كنت مذيعة المدرسة من ابتدائي لإعدادي لثانوي. يعني اتدربتي؟ اتدربت، كنت بقول خطب وانا في ابتدائي لسه في سنه رابعه، خطب جمال عبد الناصر بقراها يعني في الاذاعه المدرسيه، سطرين كده هم اللي يحددوه المدرسه المختصه بالاذاعه المدرسيه وانا اقراه. فده عمل عندي مش عايزه اقول جرأة، يعني خلاني انا ما بقاش عندي رهبه ان انا اتكلم واقول وكنت كمان بعزف على الاكسليفون السلام الجمهوري. يعني كله مع بعضه، كانوا مشغليني في كل حاجة. هناك أيضا نجوم لامعة في الأدب وفي الفكر وفي العلم وفي الحياة العامة، وضيفنا النهاردة هو الأستاذ الدكتور محمد عناني، أستاذ الأدب الإنجليزي بجامعة القاهرة. أهلا بيك وكل سنة وأنت طيب. وأنتم بالصحة والسلامة والمشاهدين بالصحة والسلامة. دكتور محمد عناني، احنا فقرتنا الأولى في البرنامج بنقدم شخصية أثرت في الضيف اللي احنا بنستضيفه. الشخصية دي أثرت في تكوينه، في تكوين شخصيته، ساعدته في مرحلة من مراحل حياته. لو مسكنا حياة الدكتور محمد عناني وقسمناها لفترات ونقول فترة الطفولة، مين اللي أثر عليك في هذه الفترة؟ أثر علي والدي الله يرحمه ومحمد عبد الوهاب. محمد عبد الوهاب. محمد صغيرة الطفولة، في السن الصغيرة في الطفولة، لأني نشأت سمعت والدي بيغني عبد الوهاب، فكنت أرجع من الكتاب كتاب تحفيظ القرآن الكريم طبعا، أسمع عبد الوهاب مالي البيت، وأسمع الأغاني مش بس اللي باللغة العربية الفصحى اللي تعلمت إن أنا أتذوقها وأنا طفل صغير، وإنما أيضا أسمع أغاني أحمد شوقي اللي باللغة العامية. بعد كده طبعا ابتديتي قدمتي برامج كتير، وكل البرامج اللي حضرتك قدمتيها إلى حد كبير جدا كلها قضايا مهمة جدا، كانت بتأثر على الأسرة كمان والمجتمع. بالظبط، تلقي الضوء على قضايا الأسرة ومشاكل الأسرة، زي برنامج حياتي مثلا اللي هو بتاع الراحلة الأستاذة فايزة واصف. عايزين نتوقف عنده برضو ونتكلم عنه. يعني البرنامج ده كانت دايما عشان تعرض المشكلة على المشاهدين، كانت بيعملوا دراما لمدة نص ساعة أو 25 دقيقة. أنا لقطت الفكرة من الموضوع ده، قلت طب ما أنا أجيب نماذج بتعاني من المشاكل الزوجية بدل الحلقة. برضو الناس يعني هتقولك ده بيمثلوا وبيعملوا. فنزلت محكمة زنانيري عشان أشوف، كان في أيامها كده في السيدة الزوجة ما كانش لها أي وضع في المجتمع، ما حدش كان بيتكلم باسمها، جوزها يعمل فيها اللي هو عايزه وهي ما تتأثرش. فرحت أول ما دخلت المحكمة بقى، ما دخلتهاش من بره، لقيت كل الستات الرجالة بيضربوهم وعمالين يصوتوا. فالحمد لله بعديها بكام يوم جبت كاميرا ورحت سجلت الحاجات دي بقى. بصي، ناس حقيقيين مش بيمثلوا، حقيقيين وبيعرضوا مشاكلهم. وكنا بنجيب أساتذة في علم الاجتماع وإيه المطلوب. وفي الفترة دي صدرت قرارات إنه الست لما جوزها يطلقها لازم يديها النفقة فورا، ما تستناش، وخصوصا لما يكون معاها أولاد. البرنامج ده، الحلقة دي اتذاعت في مهرجان الإذاعة والتلفزيون، وحصلت على الجائزة الذهبية فيها. واللي يعني بلغتني بهذا الخبر الدكتورة منى الحديدي، كانت هي رئيس لجنة مشاهدة الحلقات. ودي كانت أول مرة الجائزة الذهبية عن حلقة في برنامج. الحلقة في برنامج. وبعد كده اتكررت أكتر من مرة. اتكررت بقى تاني عملت في برنامج بوضوح. عملت فيه البرامج برضو كويسة جدا. كلمتي ساعتها حضرتك عن أطفال الشوارع. دي قضية من القضايا المهمة جدا داخل المجتمع الحقيقة، وحاجات تانية كتير قوي عملتها في البرامج. ختان الإناث أيضا، وختان الإناث كنت عاملة حملة جامدة جدا عليه، لأنه في كان بنت أيامها عملوا لها الختان وجالها نزيف وماتت. فأنا قلت لا، أنا هقتحم برضو الدور ده. بعد كده كان بيوكل إلي ببعض البرامج،
اللي هي كان ايام الارهاب. انت عارفه كان في فتره التسعينيات ارهاب جامد في مصر، أيوة. وقتل كثير من رجال الشرطه والناس العاديين. فكنت بسجل مع اهالي الشهداء. ده عمل لي يعني تعبت جدا، تعبت لانك بتدخلي عند ناس اول ما بيشوفوكي بيصرخوا، لانه عندهم الاب رب الاسره اغتيل، وكانوا شباب صغيرين واولادهم صغيرين. لكن الحلقات دي ساهمت في رفع كميه الغضب عن الارهابيين. فانا عملت كل الحلقات دي الحقيقه. كان يعني واحنا حضرتك بتكلمني عن فترة مهمة جدا، وهي فترة ظهور إرهاب كان داخل مصر، وكان إلى حد ما طبعا منتشر. حضرتك قابلتي صعوبات، واجهتي مشاكل ساعة ما كنت بتصوري هذه الحلقات؟ طبعا انا سافرت اسيوط وكان فيها يعني ضرب نار. فكان قاعد مدير مصلحة الامن العام ومدير امن القاهرة اللي هو فادي الحبشي. فانا بقول لهم طب يلا يا جماعه عشان نسجل جوه عشان عايزه ارجع يعني بدري ارجع. قالوا لي لا ما تفضلي انت روحي سجلي. ما فهمت بقى ان هم ايه مش عاجبهم الكلام ده، لانه ضرب نار كان حاجه يعني صعبه جدا. بس انا الغريبه بقى ما كنتش بخاف. ما ترددتيش؟ لا ما خفتيش؟ ما خفتش خالص، ما كنتش بخاف خالص. أعزائي المشاهدين، أهلا بكم معنا وحلقة جديدة من برنامج بوضوح. بنناقش اليوم قضية هامة من قضايا المجتمع. هذه القضية مرتبطة بموضوع أساسي يؤرق المجتمع والحكومة، وهو قضية الزيادة السكانية. أما موضوعنا الأساسي فهو محو الأمية، موضوع متعدد الأسباب والاتجاهات، ومناقشته لا يجب أن تتم بمنأى عن الأزمة أو الآفة الكبرى، وهي الزيادة السكانية. أعزائي المشاهدين، بنبدأ الحوار بعد الفاصل. الأستاذ صلاح التوخي، مدير مركز الإعلام والتعليم والاتصال بالهيئة العامة للاستعلامات. هذا المركز له دور كبير وأساسي الحقيقة في علاج المشكلة السكانية، سواء بالأبحاث والدراسات، وسواء بتقديم الرسائل الإعلامية في وسائل الإعلام المختلفة من برامج وتنويهات وغيرها. بالأرقام، ما هو دور الأمية وخصوصا أمية البنات والسيدات في ازدياد المشكلة السكانية؟ هو حضرتك لمست أهم وتر، وهو العامل المحدد للإنجاب العشوائي أو الزيادة السكانية المضطردة، واللي بتؤرقنا جميعا زي ما تفضلت وأشرتي، وإن هي بالعكس تنعكس على كل حياتنا. يمكن قضية الأمية يمكن من أولى العوامل المؤثرة في معدل الزيادة السكانية اللي احنا بنعاني منها بهذا الكم الكبير أو الحجم الكبير. يمكن مشاهدين كتير ما بيبقوش عارفين قد ايه الإعلامية، خاصة لما تكون صادقة في عملها وتكون مؤمنة بالعمل اللي هي بتعمله، بتكون بتواجه صعوبات كتيرة جدا. وما بيهمهاش. ما بيهمهاش يعني يمكن هم بيشوفوا في الآخر الصورة، ما يعرفوش ما بين يعني خلف الأسوار والكواليس بتبقى عاملة ازاي. لا هي صعب فعلا. كنت بعمل برنامج يومي في رمضان اسمه طلب حضور. كان رحت الحسين، في ستات هناك قاعدين بيخطفوا الأطفال الصغيرين ويلففوهم في وسط الناس. فأنا جيت رايحة بقول لها ايه يا ست، ايه اللي بتعمليه مع الولاد ده؟ تعالوا هنا تعالوا هنا. وقامت جريت ورايا وانا اجري وهي تجري. لقيت بقى بصي بقى انا جايه بعربيه التلفزيون، كان الله يرحمه عم شعبان، مش عارفه انت عارفاه ولا لا؟ عارفاه طبعا. بص راح واقف لي وفرمل، رحت انا نط في العربيه وقلت له اقفل الباب اقفل الباب هيضربوني. فيعني ما كنتش بخاف منهم قوي يعني، ما اعرفش من ايه. انا عندي جلد وقوه وحب لشغلي، حبك لشغلك وايمانك بالقضيه اللي انت بتتكلمي فيها. ايوه هو ده اللي بيخليني ببقى اعمل اي حاجه حقيقي. عشان اعمل الشغل اللي يخلي الناس تفهم ان كان بيتعمل قبل كده ده غلط يا جماعه، ما حدش يعمل كده. حضرتك عاصرتي، نقدر نتكلم عن العصر الذهبي للتلفزيون المصري. عاصرتي طبعا يعني اساتذه وعمالقه في هذا يعني في هذا المجال، تعلمتي على ايديهم. طبعا. يعني رجعيني لاهم النصايح اللي كانوا بيدوها لك، اهم كمان الحاجات اللي انت خدتيها منهم
استفدتي منه؟ يعني مثلا هقول لك رئيس لجنة الاختبارات كان الأستاذ جلال معوض. لما طلعت النتيجة لقيت مدام سامية صادق بتبعت لي بتقول لي ده الأستاذ جلال معوض مبسوط منك جدا، وقال لها دي بنت كويسة جدا هتعمل برامج حلوة. فقالت لي كويس. كان في عندنا مذيع بيقدم برامج تنظيم الأسرة، بس هو كان في لندن مستشار إعلامي، فهي قالت لي انت اللي هتعملي البرامج دي، وعملتها فعلا. وكانوا 3 برامج، كل برنامج ليه توجه معين في المشكلة السكانية. ففي مرة جه الرئيس حسني مبارك زيارة عندنا الله يرحمه، وقال لي أنا بشوف برنامجك، وبعدين ده كان بيذاع 2:30. قلت له بس، قال لي برنامج كويس قوي قوي قوي، اعملي اشتغلي فيه على طول. كل ده بيديكي دفعة ان انت عايزة تعملي شغل وتتعبي وتسافري في كل المحافظات وتسجلي هنا وهنا وهنا. وبعدين انا كنت اقعد في المونتاج بتاع برامجي، ما خليش حد يمنتجه بفكره هو. وانا عارفه كمان الاعداد حضرتك اللي لازم والاعداد كنت تقومي بالاعداد. هو كان بيعمل لي الاعداد الاستاذ صلاح الدالي. الخطوط الاساسيه، بس انا ليا برضو ايه البصمه بتاعتي. ده اللي انا عايزه اتكلم عنه. معروف ان الاستاذه الاعلاميه القديره فاطمه فؤاد ليها مدرسه خاصه بيها. نقدر نقول ان هل المفروض ان كل اعلامي يكون ليه مدرسة خاصة، يكون ليه بصمة مختلفة، ليه يعني بصمة على الجمهور؟ ده أكيد. أمال هو يعني الناس ما بتبقاش زي بعضها. أعزائي المشاهدين، هناك آراء ترجع التطرف والإرهاب إلى أسباب كثيرة. أول هذه الأسباب مشكلة البطالة، وبالرغم من الجهود الكبيرة التي تقوم بها الدولة لحل هذه المشكلة، إلا أن الزيادة الكبيرة في عدد السكان تلتهم معظم هذه الجهود، وما زالت مشكلة البطالة قائمة. طلب حضور لكل الأطراف المشاركة في هذه المشكلة ومحاولة طرح الحلول لها. أنا الحقيقة يعني ما لقيتش فرصة عمل في تخصصي. بشتغل شغال بقى دلوقتي يعني كافيتيريا كده، يعني اللي هو الشغل اللي يقدر يخليني مش أعيش كمان، يعني اللي أنا مطلوبش. أنا خريج 85 أو 86، يعني لحد 93 أهو. مفيش طبعا أي قوة عاملة أو ما أشبه ذلك إن أنا مثلا أتوظف في الحكومة أو الحالة دي بتسبب عنده شيء من العنف، بقى عنيف، بقى مستعد يعمل أي حاجة في سبيل إنه يحصل على الفلوس. الحقيقة أن الدولة في المرحلة دي بالذات يمكن بتدي أهمية للمشروعات كثيفة العمل. أستاذة فاطمة، معروف أن حضرتك إعلامية قديرة، ليكي مدرسة خاصة بيكي، مؤمنة بيها جدا وليكي بصمة. فهل ده نقدر نقول أن المفروض أن كل إعلامي يكون ليه مدرسته الخاصة، يكون ليه بصمته المتميزة المختلفة عن الباقي، ولا رأي حضرتك لازم إيه؟ يعني مثلا أنا برامج الأطفال ما أعرفش أعملها، ما أعرفش، مش إن أنا ما أعرفش، يعني ما أقدرش أعمل لها خيوط أشتغل من خلالها. لازم حاجة تبقى خاصة بالمجتمع، بالأسرة الكبيرة، بكل الحاجات دي. لكن في ناس بقى بتخلط الأمور ببعضها وتعمل كل أنواع البرامج، والخلط غلط. وده غلط. الخلط غلط. بيضعف من الرسالة، طبعا ويضعف من الإعلامي نفسه. يعني يقول لك ده مذيع بتاع كله، دي مش كويس. التخصص هو لازم الواحد ليه خط يبقى ماشي في البرامج الجادة. حتى البرامج اللي فيها جزء من الترفيه برضو كنت جادة في أسئلتي، بتكلم بخلفية ثقافية عن الموضوع اللي هم بيتكلموا فيه. لدرجة إن كنا بنعمل برنامج مرة اسمه سهرة على الهوا، وكان الضيف من ضمن الضيوف أستاذ كرم مطاوع، فهم ودوه المذيعة يعني من زميلاتي، كنا 3، فقال لهم لا أنا عايز دي، فراح جاي عمل اللقاء. تذكر كلنا سهر على الهوا يعني. فدي كانت حاجات جميلة بحس بيها، وكنت بلاقي تقدير من رؤسائي في التلفزيون، رئيس تلفزيون، هي دي النقطة برضو اللي عايزة أتوقف يعني عندها. التقدير مهم، يعني سواء من الزملاء سواء من المسؤولين. نتكلم عن ردود فعل الشارع، ده بيبقى التقدير ده هو اللي بيدي الثقة أكتر، وهو اللي بيخليكي تكملي المشوار بشكل أقوى. بصي، الحلقات بتاعة الإرهاب هي اللي عملت كده الحقيقة. لما أنا الضابط اللي اتقتل ده بتاع الفيوم، كانت حادثة فظيعة قوي. المهم إن أنا لما رحت أسجل ما جبت لهمش سيرة باباهم، كان معاه ولد وبنت صغيرين كده،
بقول له مين اللي بيذاكر معاك الدروس؟ يقول لي بابي. البنت بتروحي النادي؟ قالت لي بروح. قلت لها مين معاك؟ قالت لي بابي. الناس بقى قلبها اتقطع لما سمعت الكلام ده، مش بالعياط ولا لا. شوفي السؤال لازم يتسأل بحساسية، دول أطفال ما يعرفوش. نقدر نقول هي دي الحرفية. فلما رجعت البيت في ساعة الحلقة الساعة 10 في القناة التانية. تاني يوم كنا في رمضان برضو، فلقيت قبل الفطار كان جوزي بيحب يعمل السلطة، سمع جرس التليفون، راح طالع، راح ماسك التليفون، فأنا بقول له مين؟ فبيقول لي الرئيس حسني مبارك. بيقول لي الرئيس حسني مبارك. قلت له طيب هات. قال لي ايه الحلقة الجميلة اللي عملتيها فاطمة امبارح دي؟ قلت له هتتذاع كمان النهارده يا فندم على القناة الأولى. قال لي لا، أنا هشوفها مع الناس في القناة اللي هتتذاع فيها. وبرافو برافو برافو، يعني قاعد رفع من روحي المعنوية. طبعا هو كان إنسان ودود وعارف كل المذيعات بأسمائهم على فكرة. أعزائي المشاهدين، الفن التعبيري هو فرع من فروع الفنون الشعبية، والفنون التعبيرية هي التي تعبر عن أحاسيس الشعب وأفراحه بالرقص حيناً وبالموسيقى حيناً آخر. وفرقة رضا للفنون الشعبية بدأت استعراضاتها الراقصة في الستينيات، وكانت تعبر عن واقع اجتماعي وسياسي وثقافي واقتصادي معين، وأيضا كانت بتعبر عن مكاسب معينة حصل عليها المواطن في هذه الفترة. أعزائي المشاهدين، مع فرقة رضا في عروضها الراقصة الناجحة خلال الستينيات والإعادة التي تمت في التسعينيات، نلتقي معكم في هذه الحلقة من سهرة على الهواء. رضا للفنون الشعبية الفنان حسن عفيفي، أهلا بيك. مساء الخير وأهلا بيكي وأهلا بكل المتفرجين والمشاهدين في جميع الدول العربية. أهلا بيك يا أستاذ حسن. أما بقول من جيل الرواد، يعني إن حضرتك يعني كنت في لا مش كده. من بدايات فرقة رضا، يعني من المؤسسين للفرقة، اشتركت معاها من أول عروضها واستمريت معاها طول فترة الستينيات اللي شهدت النهضة الكبيرة، والسبعينات شهدت النهضة الكبيرة لفرقة رضا. بعد كده يعني حصل انقطاع، لكن حضرتك موجود من خلال شاشة التلفزيون في الفوازير، يعني بنشوفك وكل الناس عارفاك. بدايتك مع فرقة رضا كانت ازاي؟ بدايتي مع فرقة رضا كنت أنا بلعب القفز بالزانة، كنت بطل مصر وبطل البحر الأبيض المتوسط. رياضي يعني رياضي كبير. دي ساعدتني قوي علشان أستمر مع فرقة رضا واستمر لحد دلوقتي. بما اننا احنا كنا بنتكلم عن ماسبيرو زمان وماسبيرو دلوقتي، بنتكلم عن الاعلام بشكل عام. من وجهة نظر حضرتك كأستاذة وإعلامية قديرة، هل السوشيال ميديا هي اللي أثرت على دور الإعلام اللي احنا كلنا اتربينا عليه وعارفينه؟ لا، أنا ولا أهتم بالسوشيال ميديا في الإعلام. الإعلام ده إعلام دولة وإعلام بلد وإعلام شعب وإعلام ناس وأطفال وكبار. كل الحاجات دي متوفرة كانت في الإعلام المصري في فترة طويلة من الفترات، وكان بيغذي كل عقول وقلوب كل الشعب المصري، لأن كل حاجة حقيقي كانت بيشوفها. برامج الأطفال موجودة كل حاجة بكل موجودة. أشكالها، ماتشات الكورة موجودة، برامج كل حاجة الثقافية كان بيدي للجمهور المشاهد كل ما يطلبه من غير ما يطلب. شوفي الإعلام، وكان جيل عمالقة كله اللي كانوا موجودين في الفترة دي. يعني التلفزيون في الفترة دي ساهم في رفع مدارك الشعب المصري، وفي تأكيد الهوية المصرية والوطنية المصرية، وعمل حاجات كتير جدا. احنا لما دخلنا بقى كانت بدأت تتفرش لنا، فاحنا لما اشتغلنا كان ببساطة كانت الأمور أسهل من كده أسهل بكتير. بقى بكتير. حضرتك أيضا من الناحية الإدارية تقلدتي مناصب كتيرة جدا داخل هذا المبنى العريق يعني، وكان آخرها رئيسة القناة التانية، صح؟ صح. أنا في الأول أنا هقول لك حاجة. كان إسماعيل سلام كان وزير الصحة، بعت خطاب لوزير الإعلام إنه عايز فاطمة فؤاد تيجي تعمل قناة في الوزارة. فالسيادة الوزير صفوت بيه كتب لمدام سوري الأتربي لعمل اللازم،
فراحت كاتبه له حاجه العمل لا تسمع. المهم بعد شهر بعت تاني دكتور اسماعيل سلام، فراح الوزير عندنا قال لها للتنفيذ. انت عارفه ان انا كنت رؤسائي بعرفهم من الكتابه بتاعتهم عايزين ايه حقيقي. القصي الكلمه اللي بيكتبوها افهم على طول عايز ايه. يعني في كلمه بتبقى مكتوبه بس انا احس بالشده انها بتشد مجرد بالكتابه فقط. مجرد بالكتابه كده. وبعدين هي راحت كاتبه السيده فاطمه فؤاد للتنفيذ. خلاص كده، خلاص بقى. ما هو قال لها لا ما ينفعش كده، لانه هو في قانون في الدوله بيقول ان اي وزير يطلب اي موظف من جهه وزاريه اخرى مسموح بيه. وعملت القناه في 10 ايام وطلعت القناه وكانت رائعه، وكانوا بياخدوا منها فقرات مننا للتلفزيون المصري. والله. فكانت حاجه دي جميله طبعًا جدا يعني. طبعا. وبعد كده انا بعد كده رئيسه القناه الثانيه لا رحت ودوني للقناه الخامسه عشان اظبطها. عشان تظبيط القناه الخامسه. ورحت قعدت 3 سنين هناك وظبطتها وخليتها احسن قناه من القنوات المحليه. اسكندريه دي يعني العاصمه الثانيه، يعني لازم تبقى حاجه يعني سوبر في العرض وكده. غيرت كل حاجه وجبت وظفت كل واحد صح في مكانه. هي دي اهم نقطه. ما تجيبيليش مذيعه كده دلوعه ولطيفه وتعمل برنامج لذيذ وتطلع تتكلم في السياسه. ما ينفعش كده، لازم كل واحد يعمل حسب شخصيته. عشان كده البرامج بتنجح بالطريقه دي. صح. وقعدت هناك كان ايامها المحافظ اللي كان عبد السلام المحجوب كان واقف في ظهري بيساندني يعني كويس جدا. هو كمان طور في اسكندريه وطور جدا. كانت اسكندريه جميله من كل النواحي، وكله عرف شخصيتي وعرف ان انا لن اتنازل عن ان تكون القناه الخامسه هي القناه السوبر في القنوات المحليه. وفعلا كانت كده. طبعا الوقت معاكي جري بسرعه جدا، وكنا سعداء بوجود حضرتك معانا النهارده. نورتي بيتك أستاذة أبو سبيرو. شكرا لحضرتك. ميرسي يا حبيبتي، شكرا جزيلا. كل سنه وانتم طيبين. كل سنه وحضرتك طيبه، وكل اعلامي داخل هذا المبنى مبنى أبو سبيرو بخير. شكرا. مشاهدينا بكده تكون انتهت حلقتنا النهارده. بنوعدكم بلقاء جديد وسهره جديده، ويا مسهرني.